خذ اليدين يا ماجد تراها أغلى ما ينجاب. خذ اليدين أميرتنا أمانة عندك احفظها بدينك دين. خذ اليدين وهي تدري بقدرك يا ولد عبد الله المكساب. خذ اليدين لها انت الذي وحدك الجديد والحصري. ملأت العين. خذ لدى استوديوهات اليدين. لدى استوديوهات لتنفيذ الشيلات والزفات والقصائد الشعرية. خذ اليدين. المناسبات والأفراح. متخصصون في سحب الموسيقى. بدينك دين. خذ اليدين. انت الذي وحدك بهالدنيا مليت العين. خذ اليدين. وفيكم اجتمع عبد الله وعبد المجيد انساب. نسل عبد العزيز تفرعوا وتلاقوا بقلبين. لقى قلب العنود بقلب ماجد اصبحوا احباب. تلاقوا اطيب انساب العرب بعروقها الاثنين. خذ اليدين. خذ اليدين. لك من الزين. هلا بك يا العنود بكل ما في ماجدك اعجاب. لك من الزين. غدت عينه قلوب من الولع تاخذك من الزين. لك من الزين. وعلى عرش الامير تربعي سلطانة الاحباب. لك من الزين. وفيه استبشري بالخير ومد لعمره اليدين. خذ اليدين. ألا يا الغايبين الحاضرين بهالفرح ترحاب. الجديد معانا والحصري. دايما في الجديد القلب والحصري. وحنا اللي بكم لدى استوديوهات. لدى حيين. استوديوهات. نوادر لتنفيذ هالزمان الشيلات اللي والزفات حلف إن والقصائد أبد ما الشعرية. جاب. بعدهم مثلهم صعب إننا متخصصون نلقى في لهم سحب الموسيقى. مثلين. خذ اليدين. خذ اليدين. رددوا امين. تخيلت ان من غاب وراح عنا هنا ما غاب. رددوا امين. وقلت استذكر اللي راح وادعي رددوا امين. عسى يا رب ترحم من تسابقنا لهم مع الباب. رددوا امين. ونستقبلهم ونفرح بجية اثمان الغالين. خذ اليدين. ملك أنزل عليه الله محبة خلقه الأسباب. على النية عطاها الله ومثل خلقه للحين. عليه ترحم الشعب السعودي ما نساه غياب. سكن بقلوب أهالي المملكة حبه ليوم الدين. ليوم الدين. ليوم الدين. القلب والعين. واخوها امير مكة والمدينة اقرب الاصحاب. القلب والعين. انا اغلى بين الاخوان وشقيق القلب والعينين. الجديد والحصري. الجديد والحصري. فيصل امير لدى استوديوهات. الخلق لدى والهبة استوديوهات. وذكرى لتنفيذ الشيلات والزفات والقصائد شبيه الشعرية. ملوكنا بالفعل أمارة خدمة البيتين. متخصصون في سحب الموسيقى. وفيصل وارث المجد من ابوها نعم بها الانجاب. يشيل اسمه كما البيرق على كتفه فخر لسنين. وقف ما بين عم وبين ابوه في عرضة الانساب. يشيلون اللحون المبهجة لعيونها الزوجين. خذ اليدين، خذ اليدين.